السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. فكما كتشوفوا معايا غادي نكمل معكم التتمة ديال الفيديو اللي سبق حطيته لكم ديال تخفيضات وعروض ديال اسواق السلام. وهنايا غادي تشوفوا معايا بالنسبة لهادو يعني تجمعوا فيهم الالعاب ديال الدراري ولا اي حاجة يعني كتعلق، سواء الالعاب سواء اي حاجة بغيتوها، المهم ديال الوليدات ولا حوايجهم. ولا هنايا 59 درهم، دايرين 59 درهم، راه كبارين البنات يعني صراحة زوينين. وهنايا بانوا لي هاد الطويصات هكا صغارين ب 14 درهم، هكا يصلحوا les sauces، يصلحوا هكا يصلحوا الكمون وهكا الكمون والملحه ولا اي حاجة. هنايا ايضا الالعاب، فكما قلت لكم اسواق السلام ما نساش الوليدات، دايرة تخفيضات في جميع الالعاب تقريبا، يعني دايرة بزاف تخفيضات بالنسبة للالعاب. هانتوما غادي تشوفوا هنايا غير درت لكم واحد غاده دايزه هكا ولقيت هادشي هكا ديال البحر وكلشي. المهم هنايا بالنسبة ايضا مواد تنظيف، شامبان وهادشي كامل، يعني هادو جوج ب 29 درهم حتى هما دايرين فيهم تخفيض، يعني دايرين تخفيض في كلشي تقريبا. 21 يعني كيكونوا فيها شي 5 صابونات هكا. المهم راه دايرين تخفيض. هنايا ايضا 20 درهم هادو بجوج. المهم راه كاينين صراحة تخفيضات بالنسبة اللي بغات شي حاجة هي تمشي ما حد باقي كاين ال solde. هنايا 13 درهم جوج، كتشوفوا هكا جوج. المهم بنات نتمنى يعجبكم الفيديو. هنايا هاد bandeau هكا ديال يعني تواليت عزكم الله، papier hygiénique، ففيه شي 16 pièces على ما اظن، شي 16 pièces على ما اظن ب 38 درهم. هنا كاين جافيل، كاين سانيكروا، كتاخدي اما جافيل مع سانيكروا 21 درهم، اما جافيل مع الصابون ديال الماء. المهم على حسب انتي شنو بغيتي. هادو 17 درهم، كاين هادو 25، يعني كيكونوا 3 سانيكروا، يعني كيكونوا نكهات مختلفين هكا البنات. المهم كتاخذوا اللي بغيتو. المهم كما قلت لكم انه دايرين تخفيضات، فكنتمنى البنات الفيديو ينال الاستحسان ديالكم ويعجبكم، ونتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق وال partage. هادو اللي عندهم غسالة ديال الاواني، يعني عندهم la machine هكا ديال الاواني ديال المواعن، فدايرين هاد les capsules هكا ديال المعينات. هنايا كاين ايضا الصابون liquide ديال ماكينة اوتوماتيك، يعني دي اومو، هذا اومو، كل حاجة وثمنها وكل نوع والثمن ديالو على حسب la qualité. هذه 118 درهم، كيعطوك شي 2 كيلو فابور. كاين هاد اوني حتى هو 108 دراهم 8 كيلو، هانتوما غتشوفوا ديال اوتوماتيك. كاين هاد 100 حتى هو 119 مع هداك قرعه جافيل. هنايا ايضا papier hygiénique فيه 32 pièces ب 89 درهم. هذا اريال 159 درهم، دائما اريال كيكون غالي، 7.5 كيلوغرام. وكاين هذا liquide 179، كيكونوا جوج قراعات. وهنايا بانوا لي هاد الطابليات هكا. بالنسبة للمعلمين والاساتذه المهم بانوا لي الطابليات وصافي صورتهم. كاينين هادو حتى هما صغارين 74 درهم. نتمنى البنات ما تبخلوش علينا ب les likes، التعاليق وال partage، الله يعطيكم الخير. هنا يبانوا لي هادو يعني يسحب لي واش بيجامه كاملة صافي فيها غير هاد الفوق هكا ب 59 درهم. كاينين هادو صراحة ديال الصيف، mais ما بانش ليا صراحة هنا ما بازيش انني نصور لكم لان ما فيش شي solde صراحة. 119 هادي راه ما يعني ما كاينش شي solde. هنا 39 هادو شنو نقول لكم ديال البنات، les bottes ديال البنات زوينين صراحة، ولكن يعني الثمن زوين كما قلنا. المهم هنايا الحويجات ما بانش ليا شي حاجة صراحة اللي نقدر انني نصورها لكم، ما كاينش شي تخفيض نيت. انا رجعت نيت لهذوك les boîtes، يعني كاينين في جهة اخرى. هنا تقاشر كاينين تما واقيلا 3، وكاينين هادو 5، 54 درهم في 5 البياسات على ما اظن. 54 درهم 5 البياسات. وصافي تريكو 129 درهم، 129 درهم ايضا هكا. يعني ما كاينش شي تخفيض بالنسبة للملابس، لا الوليدات لا العيالات، صراحة ما كاينش شي تخفيض نيت. واخا دايرين تخفيض ولكن بحال هكا راه ماشي شي تخفيض. 149 يعني ماشي شي تخفيض. هادو قويميجات صراحة زوينين، هاد الشكل ديال الصغار، يعني قل من عامين. 129. وصافي. المهم البنات ما كاينش شي تخفيض بالنسبة للحويجات وصافي. غير هنايا زدت وصافي وصورت لكم هنايا 119، يعني 119 هاد السروال بوحدو راه بزاف، حيت بان ليا الفوق ديالو تما، ولكن دايرين الثمن واحد اخر بوحدو، donc يعني راه بزاف. هنايا 109 شي بوديات شي، المهم اللي فيه بزاف تخفيض كما قلت لكم وكما شفتوا في الفيديو اللي سبق. وهذا كاين تخفيض مواد التنظيف، مواد الغذائية، وفي هادشي ديال ال électroménager، المهم داكشي ديال الدار، بحال كما شفتوا الملايات، les coffrets، الموكيطات، المواعن، راكم شفتوا كلشي في les vidéos. المهم هادشي اللي فيه تخفيض بزاف. بالنسبة للحويجات ما بانش ليا شي تخفيض. تخفيض كاين بالنسبة للحويجات ديال مرجان. مرجان فيه تخفيض زوين البنات. هنا 29، 3 البياسات ب29. هنايا بيكينيات ديال البنيتات 8 دراهم، هادو 8 دراهم mais ماشي شي qualité. وصافي. هنايا بالنسبة للصبابط بانوا لي هادو 100 درهم، هادو زوينين صراحة، هادو ال qualité ديالهم زوينة و 100 درهم. كندوز غير بانت لي شي حاجة ديال التخفيض راني كنصورها، ما بانش لي شي حاجة ديال التخفيض يعني راني كندوز. وإلا كانت بانت ليا شي حاجة ديال التخفيض راه كنصور شي حاجة اللي بانت ليا زعما غادي تكون تقريبا مناسبة، يعني فكما قلت لكم يعني ما كاينش شي تخفيض اللي زوين بالنسبة للحوايج بتاتا. المهم هادشي اللي بان ليا. الاثمنه غادي يبانوا لكم، يعني 219 هادوك 199 درهم، هادو عجبوني ولكن راه ثمن وزعما راه دايرين لهم التخفيض. ايوا صافي هادشي ديال البرد راكم عارفين. هنايا بالنسبة للمواد الغذائية، بالنسبة للاتاي دايرين 3 د الباكيات هكا ب30 درهم، 30 درهم 3 د الباكيات. كاين هاد النوعية حتى هو 36 درهم. هانتوما يعني بحال الا خديتي زعما جوج وعطاوك وحده فابور. هنايا قهوة كاين 33 درهم، فيها واحد الكاس، يعني كيعطيوك فيها واحد الكاس. كاينه 34 وكاينه 36. هنايا النوتيلا قرعه هذه كبيرة ب 68 درهم، ب 68 درهم البنات كما كتشوفوا، يعني قرعه كبيرة. وهنايا بالنسبة للطون 25 درهم، 3 البياسات، فيها 3 البياسات ب25 درهم هاد النوعية، ويعني كاينه نوعية اخرى. هنايا ال maïs 24 درهم 3، ال paquet هكا فيه 3. هنايا ايضا طون بمطيشه ب 48 درهم. هنايا فيها 6 على 6، فيها 6 د البياسات ب 48 درهم. وهنايا هاد النوع ديال طون حتى هو هنايا 21 درهم بالنسبة لهاد الشعرية. كما كتشوفوا. المهم هنايا الروز، هاد النوعية ديال الروز. دايرين ليه 18 درهم، 18 درهم. هادو كما كتشوفوا يعني 3 د الباكيات ب 48 واقيلا 48 درهم على ما اظن، 44 درهم عفوا البنات، 44 درهم. هنايا الزيت كاينه عافية ب106 دراهم، هانتوما غادي تشوفوا معايا 5 لتر. وكاين هادو les pâtes حتى هما، كاين هاد النوع هذا هو اللي رخيص 19 درهم كنظن، فيهم 500 غرام، 28 درهم. الاخرى واقيلا ديال 19 درهم شفتها في مارجان فين كاينه. هنايا 20 درهم كما كتشوفوا هاد السميده، يعني 3 د الباكيات هكا صغارين، 80 درهم. هنايا الزيت هاد مبروكه يعني 80 درهم. ليو 93 درهم 5 لتر. الزيت واد سوس 85 درهم. وهنايا هادو بالنسبة اللي كياخذوا بحال هادشي لوليداتهم les lunch box وهكا، ها هما دايرين 3 د الباكيات، راه كاين اللي كياخذهم. انا صراحة هادشي ما كناخذوش، 24 درهم. يعني بحال هكا نصايب ليهم les madeleines في الدار ولا نصايب ليهم شي حاجة احسن. كاين هادي كتعجبني، كتجي يعني زوينة هكا ال goûter، ولا 20 درهم باكية زوينة، هادي كتجي زوينة. يعني تكوني جالسة كتفرجي ولا جالسة هكا. 14 درهم هاد الطاكير حتى هي باكية. كاين هاد جولدن حتى هو. المهم كاينه هاد الشوكولاتة 28 درهم، كاينه هادي 28 درهم. هادي صراحة غلاوها، كانت غير ب25 درهم، دابا ولات وصلت حتى هي 28 درهم. 16 درهم هادي، فيها هاد مايزينا وفيها داك crème chantilly. وكاينه هادي اللي فيها داك la glace، داك ديال la glace، وداك داكشي الاخر ما عرفتش شنو داكشي الاخر، حتى هي بواحد الثمن ما عقلتش الصراحة. المهم نعاود نشوف لكم. وكاينين هادو فيها جوج، يعني ال vanille، وفيها جوج ديال الباكيات ديال الحمراء، وفيها داك الكاكاو ب17 درهم، هادي زوينة حتى هي. هذا رجعت عنده جولدن 17 درهم الباكيه هكا، هذا زوين، يقدر هذا مازال تاخديه. حتى هذا زوين. هنا 23 درهم les pâtes ايضا، 3 الباكيات. المهم البنات هذه هي التتمة ديال الفيديو، ختمتها بهنايا بالدخله. كاينين هاد les promos او les packs ديال هاد ال électroménager، فيها ماكينة كما كتشوفوا، فيه داك يعني البوطاك الفرن هكا، وفيها ثلاجه، كيكونوا بواحد الثمن، كيكونوا بواحد الثمن زوين. هنايا هاد الكراسات حتى هما، راه كاينين في الدخلة، غير ديك الساعة لقيت الناس تما، هانتوما غادي تشوفوا. يعني لقيت الناس فاش دخلت، فاش البداية ديال الفيديو الاخر، يعني وكملت ملي غادي نخرج عاود صورت صافي. هانتوما كاينين هاد الطاجيرات هكا. البنات نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى تستافدوا منه، نتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق وال partage. هانتوما كما غادي تشوفوا معايا، يعني هادشي كامل صورته غير فاش كنت خارجه، اما في الدخلة ديالي ما درتش كاع جيت هادشي كامل. المهم حتى هو راه فيه les soldes، هانتوما غادي تشوفوا معايا les soldes اللي كاينين، يعني les packs كاينين، des packs اللي بغاهم اغلبية كيديروا pack ديما في هاد السيرة، ما عرفتش علاش. نتوما غادي تشوفوا الاثمنه اغلبية سيره. المهم كاين شي pack اخر ما كان ما عرفتش ديال اينا marque. المهم هادشي اللي كاين البنات، نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes التعليق وال partage، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء، السلام عليكم. وكما قلت لكم ما تنساونيش من les likes والتعليق وال partage. يلا بالسلامة عليكم البنات، الى فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.